سيد الوزير، واش المغاربة مكتاب عليهم ياكلوا غير بطاطا وخيزو والبصله؟ ما عندهم حق في الدجاج، ما عندهم حق في اللحم. الحكومه، السيد الوزير، كانت قررت السنة اللي فاتت بان اللحم غيرجع 70 درهم، ولكن هذا الشيء ما كاينش. السيد الوزير، المادة الوحيدة، السيد الوزير، اللي كيستقبلوا بها المغاربة دابا الفرح والقرح ديالهم هو الدجاج. الدجاج 32 درهم. واش، السيد الوزير، هاد المغاربة ما عندهمش الحق في البنه في الكميله ديالهم؟ البنه ديال الكميله ديال القوت اليومي اللي كياكلوه باغي نحيدوها لهم. كيفاش غيديروا هاد المغاربه، السيد الوزير، حتى غيحافظوا على السلامة الصحية ديالهم الا ما كلاوش البروتين؟ زيت العود 140 درهم، حتى هي راه داخله في البنه. باش كانوا كيديروا الخضرة ما بقاوش استطاعوا يشريوها. واش غنديروا، السيد الوزير؟ راه العاتق ديال هادشي كلشي عليك، السيد الوزير. حنا عارفينك راجل تبارك الله عليك ولد الميدان، وكنقروا بالقدرات ديالك. الله يجازيك بخير، الناس راه عيات.